اقول شوكت يأذن؟ لعد وينك وين الاذان؟ الساعة بال4. ابداع قميص الزيتون. استغفر. عزا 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 عزا. انا اسف، ما ادري انت هنا اختي ليالي. لا لا، عادي، ما صار شيء اخوي، تفضل. وين تفضل؟ باركتي بيتنا بطلتك الاسلامية يا اختي ليالي. يبارك بيك الواحد الاحد اخويا. شلون الصيام وياك؟ ان شاء الله ما متعبك. لا تعبك، لا، اجر واجر وعافيه، اجر وعافيه ان شاء الله. بصراحة مبين النور والعافية على وجهك الكريم اختي. فدوى الوجه الايمانك، فدوى الايمانك. طبعا عرفت انت هنا من قبل ما اشوفك، لان شميت عطر اخلاقك النبيله. انا اول ما سمعت صوت مؤمن تقي لقيت رجلي جايبتني لهنا. من نقاوة وطهارة قلبك اخويا. يا الله. هاي شكو؟ هاي وين ابداع؟ خل اذن واسهلها عليكم. انت مخبله؟ نزلي. صدق تحكي؟ والله اللي اذن. ابداع؟ شوي الاذان، نزلي. بالحرام اللي اذن. ترى ما يجوز ابداع. لا عاد يجوز، لازم اخويا غزل رمضاني وصارت بدي اذا عندك نسوان شجي صارت لك من اول يوم ليالي انا ابداع. ابداع، خافي الله لا تضيعين صيامك. اطلع برا اخويا، لا اجي اجلد ظهرك بالنعال. هاي ايش يصير؟ لا يا ام، ماكو شيء. وهاي ايش بيها ليالي؟ هاي ليالي قصة العصر. ابنيتي ليالي مو من قبل، من ذيك الجهة.